ترانسفورميشن غريب جدا جدا جدا. ذا روك بالزي، ذا روك دوين جونسون، التحويل بتاعه الغريب زي ما انتم شايفين. بصوا خس ازاي، وفي اشاعات كتيرة نحو هذا التحويل وهذا الخسسان ولها علاقة بصحته. ويلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. فزي ما انتم شايفين يا جماعه، ذا روك عمل ترانسفورميشن كبير جدا جدا جدا، وده بيفكرنا بالترانسفورميشن بتاع مين؟ بتاع باكو باتيستا. الممثل اسمه باكو باتيستا ولا هو باتيستا بس؟ الممثل طبعا عمل ترانسفورميشن اللي هو كان المصارع، وممثل برضو ترانسفورميشن قوي جدا جدا جدا. طبعا هو قال ان هو عمل الترانسفورميشن ده عشان مجرد هو زهق من الحجم الكبير، وعشان برضو ياخد ادوار جديدة، مع انه هو اصلا الكاركتر بتاع باتيستا الكاركتر بتاعه كان مناسب جدا للرجل الضخم بتاع العصابات، ومعظم حتى الادوار بتاعته في الافلام كانت لها علاقة بادوار البودي جارد، الواد الضخم اللي بيضرب الناس الى اخره الى اخره. ومن ساعة ما خس انا شخصيا ما شفتوش في اي افلام. لو انت شفته في افلام اكتب لي الفيلم تحت هروح اشوفه، ولكن انا من ساعتها ما شفتوش في افلام كتيرة جدا يعني. فانا مش عارف لو في علاقة بجد بالخسسان بتاعه ب ان هو عايز يكون في ادوار جديدة من السينما، وربما كانت تكون اسباب صحية فقط. انما ذا روك دي بقى اللي انا مستغربها، لان واحد زي دوين جونسون ده عنده احسن من احسن الدكاترة اللي في العالم حواليه، عنده احسن ترينرز، احسن نيوتريشنستس، عنده فريق معاه، فاكيد هم واخدين بالهم جدا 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 من كل التحاليل بتاعته، من كل ده. هنيجي على موضوع استخدام الهرمونات بتاعته. دوين ذا روك ما كانش في الحجم اللي هو التي ار تي. خلينا نكون صراح جدا مع بعض، دوين جونسون ما كانش حجم التي ار تي خالص. تبص على منظره بالذات، كمان ما تنسوش يا جماعه ان هو طويل جدا، يعني بنتكلم ان هو تقريبا 190 فوق ال 190 يعني. فواحد زي ده اصلا عشان يكون متملك من الحجم اللي هو كان فيه العضلي ده جرعاته اعلى من جرعات التي ار تي بكتير، استحالة تكون تي ار تي بس. فساعتها ممكن نقول ان حتى لو انت معاك الدكاترة، الجسم الى حد ما بعد فترة ما هيقول لك خلاص، يعني انت ماشي، انت ماشي على نصايح الدكتور، ولكن التستوستيرون هيعمل اللي هيعملوه في الجسم، بيزود الكرات الدموية، بيزود الكوليسترول، بيزود الضغط الى اخره. حتى لو انت يا سيدي بتاخد احسن سبلمنتس، بتاخد كل حاجة تمام، وتحاليلك حتى كويسة، هتلاقي مع الوقت ان العملية بتزيد شوية شوية شوية. عشان كده ما نقدرش نلعب كمال اجسام بقية حياتنا. طبعا في حالات معجزات، لعيبة مثلا زي كمال الجرجاني وداكستر جاكسون، ان هما بينافسوا في الاولمبيا في سن 50، او حتى واحد زي في 40 سنة رجع بعد تقاعد، لان دي برضو صعبة جدا انك ترجع جسمك تاني، لان انا خلاص ضيعت معظم العضلات بتاعتي، وما قدرتش ما كنتش عايز اعمل السايكلز اللي انا بعملها قبل كده، ومش عايز اجازف حتى او اعرف لو جسمي هيستحمل او لا، مش عايز. فانا الهدف بتاعي قلت بص، انا هجرب كورس بتاع عيال الجيماويه، 500 مللي جرام تستوستيرون، ممكن ازود شويه انافور او كلامبوترول. جي اتش طبعا ده انا دايما بستخدمه، حتى لما انا كنت على جرعه التي ار تي، عشان بشرتي وشعري، ويعني احافظ على الطاقه بتاعتي الشبابيه، الطاقه الشبابيه بتاعتي يعني. وقلت لو جت، لو ما جتش، والحمد لله جت. انما واحد زي ذا روك جونسون ما اعتقدش ان هو ماشي على جرعات زي مثلا تي ار تي خالص، وحتى لو ماشي على الجرعات بتاعت الجيماويه اللي هي 600 700 مللي جرام تيست، او حتى 500 مللي جرام تيست، ما هو الجرعه دي برضو انت ما ينفعش تطول بيها كتير. يعني واحد زي اوكي انا ماشي بالسايكل ده، انا عارف ان انا مش هعرف امشي بالسايكل ده كتير، يعني انا اخري مثلا لحد مثلا 48 سنه وخلاص، لازم اوقف تماما وارجع للتي ار تي، او حتى بقى الاقل من التي ار تي اللي هو التي ار تي الحقيقي، اللي هو بنتكلم 80 مللي جرام، مش ال 160 وال 170 اللي هو التي ار تي بتاع اللي كل الناس بتتكلم عليه. لا، بنتكلم على التي ار تي بجد، اللي هو اللي فعلا جسمك اللي بيفرزه. وده اكيد هبتدي اعمله في سن ال50، يعني ما اقدرش، مش هفضل انا ماشي بالسايكلز اللي زي دي. دوين ذا روك جونسون الخسسان بتاعه ما اعتقدش ليها علاقة. هو قال ان هي حاجتين. اول حاجة قال ان هي لها علاقة بالادوار السينمائية بتاعته، ان هو عايز
يتقمص ادوار جديده وشخصيات مختلفه تماما عن الراجل الضخم وبتاعه وكل ده. فعايز يمكن ادوار جديه اكتر، عايز ادوار مناسبه لسنه، وعايز يغير جمهوره، وعايز ينضج كممثل، ومش عايز يقعد يعمل افلام الكوميدي بتاعته والافلام الاكشن وكده. السبب التاني ان هو بيقول ان كان عنده مشاكل في المعده ومشاكل هضم. طبعا الموضوع ده ممكن يكون فيه ليه علاقه بالتخسيس بتاعه. ليه؟ لان انت لما بتاخد ستيرويدز كتير بتاكل كتير، صح؟ يعني هو برضو لما هو محافظ على الحجم اللي هو فيه، كمان في الطول اللي هو فيه، خلي بالك البطن لها القوة، يعني بطن واحد 160 165 زي بطن واحد 190. انت فاهم قصدي؟ مش عشان انت اطول بطنك بتستحمل اكتر، حتة الاستحمال بتاعت المعدة والهضم دي حاجة وراثية، ملاش اي علاقه بالطول. بس لكن ان هو طويل وكبير لازم ياكل اكتر من واحد مثلا طوله 165. انت فاهم قصدي؟ فاكيد دوين كان بياكل كميات اكل مش طبيعيه عشان يكون في الفورمه اللي هو فيها. طيب ده بقى مع السن ان انت عمال تاكل كده. واقول لك حاجه كمان، عارف ايه اخطر من الهرمونات؟ ان انت تاكل زي لاعب كمال اجسام في سن الخمسينات. دي اخطر من الهرمونات، وانا مجربها بنفسي. انا بقول لك لما كنت على تي ار تي، ولكن كنت باكل زي الخرا وما كنتش بعمل الكارديو بتاعي، ولكن باكل اللي انا عايزه، نشويات كتير، سكريات كتير، حلويات كتير، جانك فود كتير. التحاليل بتاعتي ما كانتش احسن حاجه، كان عندي ضغط عالي شويه، والكوليسترول بتاعي يعني كان كله على الادج، على الحرف، كان كله على الحرف. ولكن لما بدأت الكورس بتاعي عشان اجهز البطولة، بس نظفت اكلي كله، التحاليل بتاعتي كانت احسن. وقد كده ناس او انتوا مش ملاحظين اهمية الاكل، وعشان كده طبعا لازم تشتري البروجرام وتروح تعمل ساين اب، لان البرنامج دلوقتي على خصم ب $99. بص الترانسفورميشنز دي، بص الناس بتتغير ازاي، بص صحة الناس ازاي. ولو انت واحد مش هتستثمر في صحتك، يبقى انت بتعمل ايه؟ انت بتعمل ايه بفلوسك؟ لو مش هتصرف على نفسك دلوقتي عشان تعمل فلوس وعايز توفر فلوس، الفلوس اللي انت هتحوشها هتصرف عليها على علاج صحتك بعدين لما تكبر. فعالج نفسك دلوقتي، اشتري بروجرام وخلينا اظبط لك صحتك وحياتك. عشان ايه؟ تكبر بشرف وتكبر برقي. الشيخوخة مش لازم تبقى حاجة وحشة. الشيخوخة مش لازم تعجز في 50 وتبتدي تمشي كده وما تاكلش وما تخرجش. بالعكس يا مان، الحياة حلوة، ممكن تفضل تعيش زي سببك لحد 70 سنة لو بتاكل كويس. فأنا أعتقد نرجع لموضوع دوين ذا روك جونسون، أعتقد إن دي كان ليها علاقة كبيرة جدا في موضوع الهضم. دلوقتي في إشاعات بقى، يعني دي أول مشكلة صحية، موضوع الهضم، فبالتالي ما يقدرش ياكل زي الأول. فهو قال لك خلاص على أبوها، أنا أوقف كل حاجة وخلاص واستفيد. استفيد بقى خلاص، يعني انا كبرت في السن، خليني استفيد بالفرصة ان انا اخس والعب ادوار جديدة. انا رأيي هو ده اللي حصل. طبعا دلوقتي في الجهة التانية الناس بتقول ان السترويد بدأت تأثر عليه، بدأ يبقى عنده مشاكل في القلب وكل ده. ما اعتقدش احنا ليه دايما بنروح لأسوأ حاجة؟ تحس ان الناس اللي دايما بتروح لأسوأ حاجة او أسوأ مثلا assumption او أسوأ تهمة، ان الناس دي نفسيتها مش حلوة بتكون يعني ايه، سريا بتتمنى الشر لهذا الشخص. يعني ده اكيد عنده جاله مرض، يمكن عشان انت نفسك ان هو يجيله مرض، عشان انت غيران من حياته، وان تشوف واحد ناجح وبيعمل كويس في الحياة يفشل، دي بتريحك نفسيا. النصيحة بقى لدي، قبل ما تشتري البروجرام بتاعي ادفع فلوس انك تشوف طبيب نفسي، وبعدين تعالى البروجرام، بعدين تكمل حياتك بقى راجل 100 هنا صحي وهنا صحي وهنا صحي، وتبقى 100 خلاص، وما تنفسنش على حد، وتكون راضي باللي ربنا مديهولك بدل ما تقعد تبص على حاجة الناس التانية. فانا ده رأيي الشخصي بصراحة. انا رأيي ان هي ما عندوش مشاكل في القلب، الراجل عنده فريق دكاترة ما نحلمش بيها، وهو واضح ان الجيناتكس بتاعته من الاول رهيبة. ممكن يكون فعلا الموضوع لها علاقة ب الهضم، وان معدته خلاص تعبت، وده مرض برضه، هو ده برضه تعبان، يعني هو معدته برضه تعبت وما يقدرش ياكل زي الاول. فقال لك انا استغل الفرصه ان انا اظبط صحتي من فوق لتحت، واكيد طبعا ان انا اخس والهرمونات توقف، دي هتبقى كويسه لقلبي وهتساعدني اعمر احسن واعيش مرتاح اكتر، مش لازم بقى اقعد اكل 24 ساعه.
فاعتقد ان هو ده اللي حصل وسبب خسسان دوين ذا روك جونسون. اتمنى يا جماعه الحلقه عجبتكم، بليز اعملوا سبسكرايب، نظف قلبك، اتمنى الخير لغيرك، ركز على نفسك، ركز على صحتك، واحمد ربنا على كل حاجه هو مديها لك. نشوفكم في الحلقه الجايه ان شاء الله. لو انت من الناس اللي بتروح الجيم ومواظب وحاسس ان النتائج مش كويسه او حاسس ان سرعه بناء العضلات بطيئه جدا، غالبا اسلوب تمرينك مش صح. دلوقتي يا جماعه موفر لكم كتاب اسلوب تمرين دمرها للشرق الاوسط بالعربي. انا اللي عامل الكتاب ده، انا لاعب محترف، لاعب في المستر اولمبيا، وبقالي عايش في كندا 15 سنه ومتعلم كل تعليمي اللي وصلني للمستر اولمبيا هنا في كندا تحت اكبر مدربين في العالم. اسلوب التمرين دمرها هيعلمك ازاي تتمرن صح، هيعلمك ازاي تبني عضلات بطريقه علميه ومظبوطه باسرع طريقه ممكنه. انا عارف ان انت يمكن متعلم تروح الجيم كل عضله قام مجاميع معينه، الموضوع ده قديم جدا وما بينفعش لبناء العضلات. في طريقه تانية ان انت تعرض العضله لستريس او حمل ما تعرضتش ليه قبل كده، واسلوب التمرين العلمي ده انا بعلمه لك في الكتاب ده رخيص جدا. خش على الرابط اللي تحت وهتوفر سنين من تجارب بخبرتي انا.